tel que Gnash il faut la lettre seconde supérieure strictement à 0. 2x moins 1 supérieur strictement à 0. Donc Bilandiro x appartient à R tel que x supérieur strictement à 1 demi. واللي باقي تيتلف كيفاش يجي المستقيم عرفتوا كيفاش بدنا نلقاو الانترفال هي شنو الانترفال شنو الانترفال 1 sur 2 plus l'infini الله يمسخك هي 1 sur 2 plus l'infini ها كيفاش ربط البال هي خاص اكس تكون كبر من واحد على جوج ايوا حتى العام دونك بلاش الدومين تاع ان وفعنا يلا petit f de x حيت supérieur strictement à 1 sur 2 انا قبل ما نجاوبك شي ديال بصح تبارك الله عليك الان ديال moins 2x au carré t de f عاوتاني فوالا تعقليه على هاد الليبات نعم لا ما فهمتش يهمناش صافي x nombre réel قلنا tel que 1 moins x supérieur strictement à 0 ربطوا البال x appartient à R tel que x inférieur à 1 نقدر ندير هكا supérieur à x وإلا كان واحد كبر من x دونك x مالو صغر من واحد كاين بزاف ديال لي مانيير صافي يلا الدومين ديال الديفينيسيون ديال اف واش هو موان لانفيني 1 الا عندنا صغير تنديرو موان لانفيني 1 غتقولوا لي اشنو هي لا كيسيون اللي تقول لي هنايا واش ممكن نعوضوا بدي نومبر نيجاتيف لا لا بوسيبل لا بوسيبل نشدو موان 3 رتب على موان 3 الين ديال 1 موان 3 هي الين ديال بلس 3 هذا ما يخرجش لنا نيجاتيف غيولي لنا بوزيتيف هادشي اللي كاين في وسط لنا دائما بوزيتيف كاين من موان لانفيني لواحد علاش ماشي من واحد علاش شوف عطيني مثلا 10 شوف لا ماشي 10 عاد كنغلط بحالك شوف هذا الا كانت اكس كبر من واحد غدير بلس لانفيني صغر من واحد غدير موان لا ماشي هذا هو المشكل اللي سول ماشي هذا السؤال اللي سول قال لك علاش هذا الدومين ديال الديفينيسيون ماشي واحد بلس لانفيني نشدو لي نومبر كاين ما بين واحد بلس لانفيني خو دير 2 حسبنا اف دو 2 اف دو 2 هي اش اف دو 2 ايكال 1 موان 2 هي الان ديال موان 1 واش كاين الان ديال موان 1 فهمنا الدومين ديال الديفينيسيون هي فين تاع 1 موان اكس بوزيتيف فاش يكون اكس صغر من واحد ملي تيكون اكس صغر من واحد دونك 1 موان اكس هي بوزيتيف ستريكتومون فهمنا حنا اش يهمنا هادشي اللي في وسط لين هو اللي هو غران اكس خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف لا هو نقدروا نديروا الطابلو ولكن ما يحتاجوش دابا صافي راه فتنا هذاك صافي لا تخوازيام ندوزو لا تخوازيام فونكسيون لا نديرو المقام فوالا شوف رتب البال فوالا f de x égale à ln de x sur x moins 3 شوفوا هنا شحال عندنا كونديسيون هنا جوج شوف شحال عندنا كونديسيون اكس كبر من 0 d de f voilà x appartient à R tel que x supérieur strictement à 0 et x moins 3 مالو différent de 0 voilà غادي نجي ندير x appartient à R tel que x strictement positif et x différent de 3 فوالا اش غادي نجي ندير انا احسن طريقه انا جو بريفير هنايا نديرو هذا في الوسخ ها هو هذا مستقيم x من موان لانفيني حتى البلس انفيني حيت ابارتيان ا ار عندنا 0 عندنا 3 اشنو تيربح سوبيريور الى عقلتو تنبدا بسوبيريور هي الاولى باش نديرو ديك الانترسيكسيون بلا نجيو نديرو هو x سوبيريور ا 0 وفي نفس الوقت بغينا x ديفيرون دو 3 دونك غادي ناخذ الانترفال منين غناخذ الانترفال من 0 حتى ل 3 ومن 3 حتى بلس لانفيني ما نقدروش نديرو شي حاجه اكسكلود لا كاين عندنا الحق رطوا البال غنديرو 0 بلس انفيني اكسكلود 3 فوالا 0 بلس انفيني اكسكلود 3 كاين الفو ميو نديرو على هذا الشكل هذا صحيح رطوا البال نديرو 0 بلس انفيني بريفي دو 3 نقدروا نديروها شوف هنا رطل لي بورن اللي عندي 0 حتى ل 3 ها هي 0 3 هذا اكسكلو 3 اكسكلو عاود ثاني 3 حتى بلس لانفيني صافي مزيان هادشي بقات لنا لا كاتريام ديرنا اكسكلود حتى هي الا ما عندكش مشكل ها هي اكسكلو زعما نديرو عطاتنا هي 0 بلس لانفيني بريفي دو 3 صافي ماشي شي حاجه اللي غير هي لا نوطاسيون الزوينه هي هادي تيبانوا لي لي بورن احسن طريقه يكون تيبان لي بورن فوالا صافي مزيان حتى لهنا ندوزو لا كاتريام فونكسيون تتقول لك هي بيتي اف دو اكس ايغال
ln ديال x بلس 1 شرف هنا دابا تموتو تجيف شوف 2x موان 3 عافاك ما تقلقيش صافي يلا تي دو اف ايكال الحموض ديال الضحك هانيه يا اكس بلس ويلي. 1 اكبر من زيرو يا x plus 1 supérieur strictement à 0 et 2x moins 3 différent de 0 يا اكس اكبر من صافي. واحد و2 زيكس تخلي voilà x appartient à r عافاكم في هاد لي سيتوياسيون راه خصني نخدم بالمستقيم تعطينا x supérieur strictement à moins 1 et x différent de 3 demi 3 على جوج صافي سوري مزيان هادشي غاد- انا جو بريفير نديرو مستقيم غير شي واحد ما بانتليش غنبداو من موان لانفيني موان زا دائما عندنا ها هو الوسخ x appartient à r moins l'infini tel plus l'infini تنمشي لهاد moins 1 اللي خرج ليا و 3 sur 2 صافي غنمشي للكبر ولا صغر هما الاولانيين هما اللي تيغلبوا تعطينا هي هكا وبينا نشوفوا عاوتاني شي كولور اخر واخا هذا الموف ما عنديش معاه صافي وغادي نحيدو هاد 3 sur 2 دونك غادي نمشيو من moins 1 حتى ل 3 sur 2 وعاوتاني من 3 sur 2 حتى ل plus l'infini صافي مزيان راني معاك دغيا تبع نشوف هنا واخا قالتي لي دغيا ارجع معاك دابا هاد موان لانفيني ما حطيناش علاش حيت هنا اكس كبر صافي عافاكم خليوها هنايا صافي دونك غادي نبدا من moins 1 حتى ل 3 sur 2 ها هي 3 sur 2 بلس moins 1 حتى ل 3 sur 2 ها هي قلنا اكسكلو كلهم دونك هي moins 1 3 sur 2 union عاوتاني من 3 sur 2 حتى plus l'infini ودير الاخر عاد هذيك بريفي صافي يلا سي دي اف ايكال moins 1 حتى ل plus l'infini بريفي دو بريفي ديال 3 sur 2 ما بياش هي مزيانه غير ما هادي ما هاد لا نوطاسيون صراحه باينه راه الا بلو كلير يلا صافي. استعد.